وصلت لاسعد بلاد واجمل بلاد عندي. انا فرحانه. Oh my God، يوسف عيا، يوسف عيا. المهم انتم معنا. كبيدات، شوفوا وجهي راه عيان، فيه مد النعاس. يلا وصلنا دابا الفيلا، من المطار الفيلا. قلت ضروري نصورها لكم هي الاولى. تشوفوا déjà الدار اللي خدينا كيفاش دايرة. شوفوا déjà جات في واحد المجمع فيه غير الفيلات هكذا، دير شي فيلا صغيورين زوينين. هانتوما الدخلة بحال هكذا البنات، هذا هو الباب، كتجيو كتدخلوا بحال هكذا. Déjà les valises مازالين في الباب، طق بحال هكا كنسدو علينا. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام، بسم الله تبارك الله، لا حول ولا قوة الا بالله. Alors هنايا الدخلة، شوفوا ليا، شوفوا لي، شوفوا ما شاء الله. هنايا عندنا salle à manger فين نقدروا ناكلوا، هنايا عندنا canapé وطبيله صغيرة زوينة، en face ليها التلفازه. صراحة عرفتي البنات واحد ريحه النقاوه ما يمكنش. En face عندنا هنايا بعدا كاينه، هنا كاين السي يوسف، اهلا وسهلا. وهنايا عندنا la cuisine، شوفوا معايا شحال زوينه، فيها كاع داكشي اللي غادي نحتاجو، la machine à café، السخانه د الماء، الثلاجه، كلشي. وعاد نوريكم واحد المفاجاة داروها لنا في الثلاجه. شوفوا معايا ال chambre الاولى، خدينا جوج ديال les chambres. شوفوا معايا ال chambre الاولى صراحة مبرده وزوينه، كاين la clim طبعا. شوفوا معايا، يا سلام، عرفتي كتحسوا البنات بريحه النقاوه، كتحسوا بالنقاوه. انا داكشي اللي كيعجبني، كتعجبني دار تكون نقية. شوفوا معايا هنايا عندنا الدوش الاولاني، يا سلام، ب les produits ديالو، بكلشي ديالو، coucou. Alors المهم هذه بالنسبة la chambre الاولى. La chambre الاولى علاش كطل البنات؟ شوفوا معايا la vue علاش كطل la chambre. شوفوا يا سلام، هنا فين نتبرونزاو في الصباح، فين نعومو، فين نتبردو، vraiment incroyable. حنا طبعا ما جيناش باش نجلسو في الدار، ولكن quand même يعني بغينا دار زوينة parce que الخدمة ديالنا لا انا لا يوسف كتكون بزاف في الدار، فخاصنا بلاصة كتكون زوينة. المهم هنا عندنا المعينات، كاع داكشي اللي غادي نحتاجو. شوفوا معايا هنا كاينه la machine à laver وكاينه النشافه وكاين فين تنشري الحويجات، يعني ça sert à rien تبقاي دي كل شوية الحوايج للمصبانه، وكاين حتى فين تصلحي. هنايا البنات كاينه la chambre الثانية، مثلا الا جيتو مع وليداتكم. شوفوا معايا، او صراحة غزاله هذه ومبرده. شوفوا لي يا سلام، هنا فين نستف الحويجات ديالي كاملين. هنا الناموسيه. حبيت حبيت حبيت، ما يمكنش شحال انا فرحانة البنات، ما يمكنش شحال انا فرحانة وسعيدة. تشوفوا وعاد هاد البيت هذا حتى هو فيه الدوش والتواليت ديالو نقيقيين غزالين فنين. Voilà، يعني كل زعما كل chambre بالدوش ديالها بكلشي ديالها، فنه فنه فنه. حبيت البنات. انتم قالت لينا ديك السيدة راجل خلينا لكم واحد المشروب حلال يوسف، هذا normalement حلال، وقالت لنا خلينا لكم حلويات. واو كعب غزال، يا سلام، عندك يكون ماشي حلال وصدقوا مفوتين. انا بريئة ما نشربوش. المهم انا نشرب غير الماء خوتي، بارك عليا. انت عارفه تقدر تزعم فيه. لا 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 لا. المهم voilà، قلت لنا راه خلينا لكم باش تبردوا باش تنتعشوا وصافي. يوسف فرحان فرحان، يوسف قتلو الصوت مسكين والعيا. شوفوا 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 لي، يا سلام، انت اللي بغيتي تخرج غاسل خرج انا الدار اخويا. شوفوا كيف ديري، نقدروا نديروا la douche. شوفوا وهنايا piscine. المهم كبيدات ديالي، انا سعيدة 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 جدا، ما عرفتش علاش، ولكن هاد البلاد هادي تايلاند كتفرحني جد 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 سعيده. يوسف واش انت فرحانة ولا غير انا؟ بجوجنا كمل الساعة. وعطيني نشرب، عطيني نشرب اخويا، مالك كتشرب بحالي؟ باش تسالي نعطيك. لا عطيني دابا. صحة. يعطيك الصحه، شكرا. المهم كبيدات دابا راه غيبان لكم العيا في وجهي، لحقاش 18 ساعة ديال الطريق، وقيله 18 ساعة. المهم واخا هكاك عندي énergie طالعه، وتقولي لي نعسي دابا ارتاحي، والله ما يقدر يجيني النعاس. غادي نديرو؟ غادي ندوز ندوش، غنشد les valises، عندي شي 5 ديال les valises، اختكم ناوية تستقبل انا ولا كنضحك معكم، شي 5 ديال les valises. غنستفهم كاملين باش ما نبقاش نحس براسي في ديك الاجواء ديال السفر، نحس براسي بحال راني متانستاليه، فهمتوا ال plan؟ وديك الساعة واقيلا قال لي يوسف غنمشيو انا وياه نديرو ماساج، ناكلو شي حاجه. طبعا اي حاجة درتها غادي تعيشوها معايا وغادي نبارطاجيها معكم، صافي. حسوا براسكم بحال راكم معايا، اي حاجة درناها غنبارطاجيها معاكم، صافي. Normalement ما غاديش نغبر عليكم بمره، الا غبرت عليكم عرفوا شي حاجة طاريه، شي حاجة على تكون في الكبيدات ديالي. دابا غادي نمشيو باش نكملوا لكم الفيديو اللي بدينا في المطار. هو يوسف واجد، عيط على Grab. Grab هي ديك l'application ديال الموتور اللي كيوصلك في اي بلاصه. تزيد داك الساروت حطيتي في البلاصه؟ لا، ساروت جبتو معايا. صافي، يلاه ماشي. صافي، وقيلا الساروت كنسدو بيه حتى هاد الباب هذا، ياك؟ كاين جوج ولا واحد؟ Alors هاد ال plat هذا من اشهر الاطباق هنايا في تايلاند، بحال تقولوا حنايا كسكسو ولا رفيسه ولا. Alors هما هذا شو سميتها يوسف؟ Fried rice. Fried rice راه معروف، المهم كيعطوك مع.